السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهندس عماد سليمان. واحنا النهاردة في فيديو جديد وحاجة جديدة نتعلمها. يمكن تكون عدت على بعض الناس، يمكن يكون البعض طرحها، يمكن يكون البعض بيتساءل هو مش ال AI ده شخص لطيف والمفروض نستفيد منه في كل حاجة حتى ال PMP application. Yes, it is. it is. مش he is ولا she is. فال AI طبعا ممكن يساعد في حاجات كتير، بس انت زي ما احنا اتعودنا وزي ما كله بيتكلم على الحكاية دي، اللي هو تكلمه ازاي، تديله الامر ازاي عشان يعمل لك حاجتك في in a very efficient time and very efficient way. ازاي يبقى الموضوع تاخد منه احسن outcome. فاحنا مثلا هنعمل زي ما انا شيرنج معاكم دلوقتي، ازاي تقول للبي ام اي للاي اي سواء تشات جي بي تي، جيميناي او غيره. وده ربطا بالفيديو اللي عملناه قبل كده، ان هاو تو فيل اوت البي ام بي اي اكزام ابلكيشن. احنا قلنا الجزء بتاع الاكسبيرينس ده جزء خطير جدا، وهو ده اللي احنا هنتكلم عنه في الفيديو بتاعنا دلوقتي. ازاي تدي اوردر او تقول حاجه معينه بطريقه منظمه للتشات جي بي تي او جيميناي او الاي اي بلاتفورم انت تتعامل معاه، تخليه يطلع لك سامبل. المفروض ان انت تعمل لها شويه اديتنج بسيط كده بعد ما بالنسبه للبوكس بتاع الاكسبيرينس، الجزء بتاع الاكسبيرينس الموجود في الاكزام ابلكيشن. فمثلا زي ما انتم شايفين دلوقتي، انا مثلا قايل له بكلم، انا هدي الاوردرز دي للاي اي بلاتفورم. provide high level description using only PMBOK 7th edition terms and the process and the responsibilities, and they include project objective, outcome, rules and responsibilities with deliverables والانسر. انتوا عارفين البوكس بتاع ال PMP application بيبقى حوالي 500 words max. فانت بتقول له اديهولي مثلا 350 to 450 عشان ساعات بيبقى الكاونت بتاعه مش مظبوط قوي فما يعديش ال 500 وعشان لو انت لو الكاونت بتاعه اقل من كده وعايز تزود شويه يبقى عندك مساحه تزود شويه. فبتدي له الليميت ده مهم جدا، لانه لو ما قلتلوش الليميت هيديك ممكن 10 صفحات. البروجكت اوبجكتيفز مثلا فور اكزامبل، واحد من البروجكتس اللي عملتها هنا في امريكا، مثلا تو انستول اي بي تليفوني او تليفوني سيستم في مثلا في سيتي بيلدينجز، في بعض السيتي بيلدينجز في يكون حاجه تبع بعض مرتبطين ببعض. البيلدينجز دي حوالي 62 بيلدينجز، والرول انت بتقول له الرول بتاعك يا اي اي هو ان انت تبقى بروجكت مانجر. لازم تعرفه ده عشان يتكلم بالنيابه عنك، ما يبقاش بيتكلم ان في بروجكت مانجر ما ممكن يعمل كذا. لا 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 لا، هو مش صديقك قوي كده. هو لازم تقول له انت مين الاي اي يعني. واليور ريسبونسابيلتيز اللي هو اللي انا عملته في الفايف بروسيس جروبس او الفايف فوكس ارياز، على حسب كمان الفيرجن 8 الجديد، بس هو هيفهمها anyway، اللي هما الانيشيشن والبلاننج والاكسكيوشن مونيتور اند كنترول اند كلوزنج. والديليفرابلز عملنا ايه في الاخر؟ installed 1214 new telephony sets across all county buildings او city buildings. الكاوني دي هنا بمعنى زي مقاطعه او محافظه يعني في امريكا يعني. بس فانت بتدي الاوردرز دي بالطريقه دي للاي اي، وهو بعد كده هنشوف هيطلع لنا ايه. فيلا بينا نديله الاوردر. يلا بينا. انا كده فتحت جيميناي، هديله الاوردرز بتاعتنا، كل اللي انا قلت لكم في السلايد اللي قبل كده. provide high level blah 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 project objective outcome rule والdeliverables بتاعتنا وعدد التليفوني سيستمز او التكنولوجي اللي اتركبت. وهنشوف دلوقتي هيطلع لنا ايه. thinking بس. فدلوقتي rule and project domain، وقال لك انت هشتغل في project performance domains، هعمل ايه في الانيشيشن، هعمل ايه في البلاننج، شايفين الكلام، شايفين الجمال. هعمل ايه في الاكسكيوشن، انا بعمل ايه في المونيتور اند كنترول وفي الكلوزنج. كتب لك كل حاجه بلانجوج البي ام اي بيحبها، ودي مهمه جدا.
البي ام اي بيحب تكتب بالترمينولوجي بتاعته، امال هو عامل ستاندرد ليه؟ بيهزر معاك مثلا. فهو كتبها لك بالبي ام اي بالترمينولوجي بتاعت البي ام اي بالترمينولوجي بتاعت البريم بوك، ومنتظر منك ان انت وبعد ما كتبها فلو وقعت في الاوديت لا قدر الله وسأل الريفرنس بتاعك وقال لك هو ايه اللي مكتوب، اللي مكتوب ده كلام منمق جدا والبي ام اي يحب يشوفه، اللي هو متستف يعني حسب البروس جروبس او الفوكس ارياز زي المسمى بتاع فيرجن 8، ودورك ايه والديليفرابلز وهكذا. تاخد الكلام ده وتحطه في البوكس بتاع الاكسبيرينس اللي احنا كنا بنعملناه في الفيديو اللي قبل كده، اللي كنا بنتكلم هاو تو فيل اوت البي ام بي اكزام ابلكيشن. لو عملت ده باذن الله هيبقى عندك الجزء بتاع اكسبيرينس اللي هو ذا موست تريكي بارت في الاكزام ابلكيشن، واي حاجه تانية بتبقى مجرد انت بتملاها وخلاص. لو عملت ده باذن الله هيبقى انت كده ضمنت لحد كبير ان الدنيا تبقى كويسه. بس يعني نصيحه كده اخويه، انت يبقى عندك سبيس، حط شويه اديت كده تاتشز يمين وشمال بحيث يبقى الموضوع مش كله على الاي اي، عشان تبقى واثق ان انت مديت ايدك في الموضوع. وطبعا تاني كلنا بنأسوم او بنفترض فينا ان احنا هيبقى الاكسبيرينس اللي انت حاططها والبروجكت كل الحاجات دي اونست وكلها مظبوطه، بس انت بتحتاج تول زي الاي اي يكتب لك الموضوع بطريقه شيك وانت في الاخر تحط الفاينل تاتشز بتاعتك. اتمنى يكون الفيديو عجبكم ويكون الفكره وصلت، ولو حابب يوصلك كل جديد في الشانل بتاعتنا على اليوتيوب يا ريت تو لايك اند سبسكرايب. كان معاكم المهندس عماد سليمان، واشوفكم في فيديوهات تانية ان شاء الله. بالتوفيق، السلام عليكم.